واحد اللقطة وسط واحد بين اقوى les derbys ما بين الرجاء والوداد، من ناحية ال puissance vocale ما بين ال curva sud وال curva nord. غتسمع اللوينات طالعين باقوى track ديالهم من ناحية ال puissance vocale amigo. كيفاش يا الدراري، عقلتوا على الفيديو الاخر فاش درنا اللوينات طالعين amigo cantare وال squadra كيفاش تفاهم؟ هاد الفيديو version الثانيه، شوفوا مجموع. هنا اللوينات صافي ضربوا ال craquage ديالهم. هنا فاش هنا الماتش وقف. عقلتوا على الديربي هذاك اللي درنا واحد ال reel وبنادم قال لك لا كيفاش لا حشومه تقول هاد الهضرة هادي. الدراري ملي كتحاول تغبرها بالحمر وكتطلق عاوتاني السموك عاوتاني بالابيض، الاحمر مع الابيض كيولي بال rose. هذا هو الاشكال اللي عند الوداديين، راه كيولي ال terrain ولا بال rose. فهمتوا المشكل فين كاين؟ اسمع amigo cantare كيفاش كنسمع. اسمع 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 track ديال الكاف هذا ديال الجرا. فاو مشى amigo، مشى amigo. صراحة الشباب ال track ديال amigo كفيتي بهذا المعنى هذا، مبغيناش نقولوا العبارة الاخرى هذه شوية فيها. علاش فيها؟ عرفتي فيها ديك، عرفتي دوك الموطر اللي فيهم sprint، فهمتي فيها ديك sprint هذيك الاولى، هذيك الخطفة الاولى. اما هو راك فايتي كيبدا خصك تشارجي وتشارجي وتشارجي باش كيطلع ديك الطلعة صيحة وحده، كتسمع صيحة وحده عاوتاني كتفا، عاوتاني كتشارجي وتشارجي وتشارجي. عرفتي التليفون القدام باش يلاه يطلع عاوتاني تشارجي. هذا هو العيب ديال، هذا هو العيب ديال. بحال دابا هو عاوتاني ال track الثاني تطفى amigo. ال track الاول كنا درناه clash ديال ناض العالم السقسي، ها هو track عاوتاني. هذا track عادي كيغني على داو الكاف ولا ما عرفت شنو. شوف كيفاش غترد الوينرز هنا، ال curva sud طفاو الوينرز. راه حرب كلامية هادي، بنادم ما يحسب المواقع والو، هادي راه حرب، هذا راه ماتش وسط ماتش، باش تعرفوا شنو كاين، باش تعرفوا شنو كاين. شعلت الوينرز بدات عاوتاني كتشارجي في amigo. كيصور من الوسط amigo طفى. واحد ما بين افضل les derbys اللي تصور. اسماعيل الصفراوي الله يعطيه الصحة على هذا الفيديو اللي كان دار، كيفاش صور قليل قليل اللي كيصور من وسط ال terrain ومن صور من ال tribune، خدمة نقية الصراحة. على ال squadra هنا كان استعراض العضلات ديال القوة ديال الرجل. ولا عقل الدراري اللي عقل على الديربي هذا، ال curva sud ما طلعوش الشيف هنا، ال curva sud ما طلعوش الشيف والويناس طلعوا. نخبة الشارع، شي حاجة بحال هكا. هنا السؤال، علاش Curva Sud ما طلعوش؟ هنا Curva Sud ما طلعوش. اللحظة ديال الوداد مطلعين تيفو، هما قالبين وجههم وهازين الجورنالات بحال هكا وضاربين ضغط. علاش؟ هذا هو السؤال ديال الشباب، علاش بالضبط؟ علاش في نظركم Curva Sud ما طلعوش؟ راه قرار ماشي بالساهل، Curva Sud ما يطلعوش تيفو، عاود ما يطلعوش تيفو، جابوا الجورنالات وهزوهم اللحظة ديال تيفوات هما طالعين. علاش؟ انا نخليكم دابا اللقطه، نبغيكم تبرروا لي علاش، بلا ما تحاولوا تبحثوا، قول لي انت علاش من المنظور ديالك، علاش Curva Sud ما طلعوش تيفو، داروا هذا ال geste بالضبط؟